هلاو، شلونكم؟ اطيب مقلوبة دجاج تجنن صارت وشكلها، شوفوا شلون الماء قدامكم. هنا مواد المقلوبة قطعتها وقليتها، والدجاج هنا يفضل تستخدمون افخاذ لان تكون طرية. سويتها تشريب، راح اكتب طريقته اسفل الفيديو بالتفصيل. والافخاذ قليتها شوية، اخذت لون يعني، وخرت العظم مالتها. حبيت شكلها هيك ان تكون بدون عظام وعلى شكلها كامل. وهنا بجدر حمست بصل وشوية بهارات جدر ويا معجون، وخليت عليه المي مال تشريب مال الدجاج بعد ما صفيته، ومن فار خليت له ملح وشوية رشه فلفل احمر او فلفل حار. من نشف التمن طفيته، ما تركته يتهدر، لا، مجرد نشف وخليته. وبجدر هنا خليت المواد كلها مال المقلوبة والدجاج، وبالاخير شوية دبس رمان راح ينطيها نكهة كلش طيبه. وخليت التمن، مثل ما تشوفون التمن هنا بدون تهدير، بس يعني شرب المي ال soup الاحمر. وطبقت المواد كلها وراح اتركها تتهدر سويه، بس تبدي تتبخر طفوها وقلبوها، تجنن. جربوها كلش راح تعجبكم، وعوافي.